أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. الله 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 وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله. الله أحسن. توكل على الله. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. الله إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. الله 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 ما شاء الله. بارك الله الله الله. نعم. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم الله إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. إن هذا
الله. ما شاء الله. أحسنت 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 يا شيخ. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. الله الله الله. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. الله. إن ربك يقضي بينهم بحكمه الله الله. وهو العزيز العليم. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت وأجملت. ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله. الله الله. ما شاء الله. جميل. وفق ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. الله الله. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله. الله الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت وأجملت. الله الله الله. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. الله. فتوكل على الله
إنك على الحق المبين. الله إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. الله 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 ما شاء الله. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. الله الله وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم. الله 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 وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. الله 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 ما شاء الله سبحان الله. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. الله الله حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما. الله الله قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
أحسنت أحسنت. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ويوم ينفخ في الصور ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من الله أكبر. أحسنت أحسنت أحسنت. الله الله الله. أحسنت. الله أكبر. أحسنت أحسنت. وكل أتوا داخرين. الله الله. وكل أتوا داخرين. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. أحسنت أحسنت وأجمل. الله أكبر الله أكبر. الله ما شاء الله. الله الله. أحسنت يا شيخ أحسنت. جميل. الله ما شاء الله. طيب طيب حاضر حاضر. حاضر. قرب باين. قرب باين. وكل أتوا داخرين. الله الله الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر
صنع الله الله ما شاء الله. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون الله الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون الله الله ما شاء الله. احسنت واجبا. الله يفتح عليك شيخ اسماعيل. الله يفتح عليك. جيد جيد. إنه خبير بما تفعلون الله بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت الله وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت الله ما شاء الله ما شاء الله.
شاء الله ما شاء الله. ما جمال. يا سلام. احسنت. عليك يا حبيبي ما شاء الله عليك. الله الله. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل والصبح إذا تنفس إنه لقول
سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله الله ما شاء الله. ما شاء الله عليك. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول ما شاء الله. الله أكبر. الله الله أحسنت وأجملت. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. الفاتحة.